برحب مشاهدينا بضيفنا دكتور احمد عماره، استشاري الصحه النفسيه. اهلا بيك يا دكتور. يا اهلا بيك، اهلا وسهلا. احنا طبعا في الفقره اللي فاتت كنا بس المفروض تكونوا ستة عشان يبقى راجل ست ستات. ايوه 4 ستات النهارده كفايه قوي. احنا كنا بنتكلم على فتره الخطوبه، والفتره المفروض تكون قصيره ولا تكون طويله؟ حضرتك بقى رايك ايه؟ بصي، الفترة الزمنية مش هي المهم، المهم الأداء فيها. ممكن أداء يعني يبين الشخصية في شهرين 3، ممكن حد يقعد 20 سنة وما يعرفش حاجة. فهو الزمن مش هو المحك عندنا، المحك الطريقة اللي بتعامل بيها مع الشخص عشان أقدر أستنبط معلومات معينة. طب الصح المفروض إن البنت مثلا لما بيجي لها خطيبها زي ما كانوا بيقولوا إنه بيرسم نفسه وبيخرجوا والحياة بتبقى لطيفة ما فيهاش مشاكل، تعرفوا إزاي؟ هو للأسف معظم الناس فاهم الخطوبة غلط، بيبقى فاكر ان الخطوبة انا عايز اتجوز البنت دي وهي عاوزة تتجوز الولد ده، فكل واحد فيهم بيحاول يطلع الحاجة اللي تخلي الناس او اللي التاني يبقى عايزه، ومش فاهم ان انا المفروض ان انا الخطوبة دي انا عايز اشوف دي هتنفع تمشي معايا في الحياة ولا لا، وهي تشوف هو هينفع يمشي معايا يعني احسن حاجة ان كل واحد يطلع كل اللي جواه في الخطوبه عشان ما يجيش في الاخر يعاني، لان انت اللي هتعاني في الاخر. يعني انا النهارده جاي لك ومتجمل وعامل فيها كل حاجه جميله، الهدف بتاعي هنا ايه؟ ان انا عاوزك تقبليني. طب هنا مشكله، انت هنا عندك خطا في النيه. المفروض ان انا جاي اقول لك ده اللي عندي كله واوريك الوش الوحش واقول لك ده انا هينفع نكمل ولا لا. يعني انا يمكن بس ما حدش بيعمل كده. ان انا في الخطوبه في يوم من الايام زعقت لمراتي وقفلت السكه في وشها، عملت مشكله كبيره. يعني قلت لها بصي، هو ده اخري، ده اللي هيحصل في البيت، هنتأقلم عليه وهيعدي ولا لا؟ كل واحد يطلع كل اخره ايه في المشاكل او في اللخبطه عشان نبقى عارفين. في الجواز بقى ان شاء الله نحاول نحسن الكلام ده، نتظبط فيه، لكن بنجيب من الاخر. يعني احسن حاجه. وبعدين في حته مهمه كمان هي للزوج وللزوجه، لو كل واحد طلع كل اللي جواه. يعني في قاعده كده بنقولها دايما في الكورسات، انا احسن لي الناس توافق عليا بشخصيتي الحقيقيه احسن ما يحبوا شخصيتي المزيفه. ببقى انا قاعد مزيف، صح؟ تمام. فانا اكرم لي الناس تعرفني على حقيقتي وتقبل بي على هذا الاساس احسن 1000 مره من انها تحب، يعني تكره شخصيتي الحقيقيه احسن لي من انها تحب واحد مش انا اصلا. طيب حنان، قولي لي، انت جوزتي ولادك، بنتك وابنك ما شاء الله ربنا يحميهم. فقولي لي، انت حسيتي بفرق بين مثلا فتره خطوبتك انت وفتره الخطوبه اللي هم عاشوها؟ حسيتي بفرق؟ طبعا. فتره خطوبتي انا كانت مسالمه، دي من كذا سنه، من سنين كتير قوي، كانت الدنيا مختلفه خالص. فتره خطوبتي ده بنتي مثلا، يعني ابنها لما جيت اتخطبت جوزها ما شاء الله ربنا يحميه محترم، بيصلي، ملتزم، كل حاجه كويسه، بس لازم يبقى في خلافات. طبعا هتلاقي في اختلافات، بس الاختلافات دي في الخطوبه. يعني بعد كده الحمد لله، يعني الحمد لله هي فهمته وهو فهمها. في الاساس ان انا لما اجي اختار لبنتي عريس مثلا بيبقى ايه، حد قريب من الشخصيه، ما انا اللي مربياها، بيبقى حد متكافئ معاها. يعني في تكافؤ في الحياه الاجتماعيه والفكريه وكل الحاجات دي عشان يقدروا يعيشوا مع بعض كويس. والحمد لله ده اللي حصل، يعني هما الاثنين متكافئين والحمد لله ما فيش اي مشاكل. لكن وقتي انا بقى، انا لما اجي اتخطب ما كنتش بفكر كده. انا بفكر انسان كويس، هيعيشني كويس، هشتري، هيروح، هيخرج، هيجي، مختلف خالص الموضوع. بفكر لبنتي عايزه استقرار، يعني استقرار اهم حاجه، سعادتها. يعني هي سعيده ولا مش سعيده، ابني كذلك هيبقى سعيد ولا مش سعيد، يبقى مستقر في حياته. يعني الام يا دكتور بتفكر لاولادها بطريقه مختلفه عن اللي فكرت بيها لنفسها. ايوه، ما هو اولا الميديا سامحها الله علمت الشباب ان الجواز استمتاع بس. فهو داخل يروق ويخلص الفيلم على النهايه. ايوه، وهي داخله مش فاهمين ان هو دي البدايه. مش فاهمين ان هو مسؤوليه مهمه. انا بكون فيها مبسوط وسعيد وبخلي حياتي جنه، بس السعاده الاشمل والاعم مش في العلاقه اللي بيننا، لا، ده في ان احنا نحقق رسالتنا صح. وعايز اقول هنا حته كمان مهمه قوي، ان انا طبعا يعني مش اي حد بسهوله يقدر يعرف شخصيه اللي قدامه. لازم يكون معاه متخصص في علم النفس عشان يقدر يقول له. فعشان كده مش كل الناس هيقدروا يعرفوا او يوصلوا لحد متخصص. فبنقول بقى طريقه احسن بكتير من الاول، ان انا قبل فتره من جوازي ابدا ادعي ربنا ان هو ييسر لي حد بالصفات واحددها. يعني مجرد تحديد الصفات اللي انا بحبها بيوفر جدا على الشخص انه لما يقابله حد يحصل مشاكل بينه. يعني هدي مثال مهم قوي، احنا يمكن قلناها قبل كده في حلقه من الحلقات، ان طاقه البني ادم
بتتشكل بناء على الافكار او الصفات اللي مركز عليها. فانا النهارده مركز على صفه الامانه، صفه الاخلاص، صفه الرومانسيه، صفه الرقي، صفه الكرم. طول ما انا مركز عليهم، انا بقى زوج او زوجه، انا ولد او بنت لسه هتجوز، طالما انا مركز عليهم ذبذبات جسمي كلها بتكون جايبه الدرجات دي. فانا لو قابلت حد يظهر الصفات الكرم بس هو من جوه ذبذباته عكسيه، انا هبقى مش طايقه اصلا، فهحس ان انا مش مستريح. فانا كده امنت نفسي عشان ما ادخلش في حته الاختبار. في حته كمان خطيره، لو زوج او لو ولد او بنت مركزين ان انا مش عايزه يكون قاسي، انا خايف لا يكون بخيل، انا ربنا يستر وما يكونش اسلوبه فظ او غليظ، انا كده جايب ذبذبات ايه؟ البخل والفظ غليظ. فتلاقي مثلا ساعات بيجي لي مثلا مشاكل ما بين بنات تقول لي انا كان في صفات بكرهها في خطيب اختي او في زوج واحده صاحبتي وكنت بكرهها قوي، وبدعي ربنا ما تحصليش. انتبهي، بدعي ربنا ما تحصليش، معنى كده ان انا جايب ذبذباتها. حتى لو دعيت، ما انا مسكت سكينه وعملت كده ودعيت ربنا ما تقطعش، ايه اللي هيحصل؟ هتقطع، لان القانون هيمشي. تمام. فانا جايب الذبذبات السلبيه اللي بكرهها حتى في الحاجات السلبيه، حتى لو انا مش عايزاها، جايب الذبذبات السلبيه وبكرهها. هتلاقيني نفسي اتعلقت بحد من جوه ذبذباته سلبيه ويظهر العكس، واحبه واكتشف ده في الاخر. فانا لما احاول قدر الامكان اكتب الصفات اللي انا عاوزها مش اللي بكرهها، بسرع من احتماليه ظهوره في حياتي، وبعمل تنافر ما بيني من جوه كده لو ظهر قدامي وكان فيك او كان سلبي او لابس قناع او ماسك يعني. طيب احنا هنروح لفاصل ونرجع تاني مشاهدينا نكمل حلقتنا، خليكم معانا. رجعنا لكم مشاهدينا مره ثانيه على مباشره، وانا عايزه اعرف كده رايكم ايه في موضوع تحمل المسؤوليه بالنسبه للجيل الجديد. يعني دايما بنسمع انه كل الجيل ما قدم كل ما كان عندهم مسؤوليه، ابهاتنا وامهاتنا، واحنا اكتر شويه من اللي بعدنا واللي اصغر مننا مش متحملين مسؤوليه وكده. ايه رايك؟ يعني بصي، انا يعني كل المجتمع اللي محيط بيا، صداقاتي كتير بيبقى بتظهر فكره عدم تحمل المسؤوليه للجيل الحالي. يعني هل ترقى بقى انها تكون ظاهره او ليه؟ يعني دكتور احمد ولا ممكن يقول هي ظاهره ولا مش ظاهره لو هي في حاجه علميه ليها. لكن انا بصراحه بشوف ان هو التقصير في البدايه هو من التهيئه او من تربيه البيت لاولادهم عشان تحمل المسؤوليه. يعني بما ان احنا بنتكلم على جمهور وتجارب جمهور، في الحقيقه انا بحس اللي هيتحمل المسؤوليه دون هيكون يعني عشان يعني ايه اصلا تحمل المسؤوليه؟ الديوتيز او الواجبات اللي على الواحد عنده القدره ان هو يقوم بيها. فهي الموضوع بيحتاج لتصنيف شويه. انا هبقى زوجه او هبقى ام، ايه المسؤوليات اللي هتبقى مطلوبه عليا؟ ومن ساعه ما انا كنت بنت في بيت اهلي، ومفروض ان الاب والام مركزين في انه عايزين يعني يخلوني اكتسب المهارات الاجتماعيه. يعني انت مثلا في حياتك قبل ما تتجوزي كان في البيت باباكي ومامتك بيهيئوكي ازاي مثلا؟ بنسبه كبيره جدا، والامثله يعني كتيره. من اول اصلا تهيئه الشخصيه وتقييم الشخصيه. انا عايزه اقول لك ان احنا قبل ما نتزوج، احنا اصلا ما شاء الله يعني انا واخواتي 6 تزوجنا. ربنا يرحمه ابي عمل لكل واحد قبل ما يتجوز فكره. يعني اختي مثلا الكبيره عمل لها طقم فضه، والطقم ده عباره عن حلق وعقد. الحلق كان مكتوب جواه وصايا ام اياس وامراه الحطاب. راح عند واحد نحت لها الحاجات دي. اخويا اللي بعده وفي الفرح بقى مسكت ماما المايك وحكت قصه امراه الحطاب اللي هي كان جوزها بيجي، كانت بتقف له على الباب، حطاب، فكانت بتقف له على الباب بميه ساقعه وهكذا. فقرينا في الفرح امام المعازيم كانها ادالها الروشته بتاعت قدام. ده انا بحكي لك على المراحل المتاخره. مثلا اخويا اللي بعده عجبنا شجره وكلنا عملنا كروت وكتبنا له وصايا وعلقناها له في الشجره. مثلا اللي عمل له زي برواز خشب وحفر له، عمل الوصايا العامه اللي هي كلنا لازم نشترك فيها، والوصايا اللي هو يعرفها عن خليده. يعني هو يعلم عن خليده مثلا ان هي فيها الصفه الفلانيه محتاجه اذا يعني استمرت عليها هتعمل لها مشاكل في حياتها. فالف لي بيت شعر، الف لي بيت شعر وحتى هذه اللحظه الوصايا دي قدام بيتي وقدام عينيا، واي حاجه بحب ازودها في حياتي بلزقها على البرواز اللي ابويا الله يرحمه عمله. الله يرحمه. فدي كانت مثلا فكره من الافكار. عايزه اقول لك مثلا في مجال المطبخ وتدبير المنزل، كانت امي الله يديها الصحه كانت هي بتشيل البيت في الدراسه واحنا بس نهتم باوضنا،
ولكن في الاجازه هي ترتاح كده وملكه، واحنا بقى هاتك يا دخول مطبخ مفيش اي مشاكل، مفترات مفيش اي مشاكل من بدري جدا. عايزه اقول لك فده جزء من المسؤوليات اللي هتكون عليا. عايزه اقول لك مثلا كنا بنعمل حاجه اسمها برنامج الطريق، مفيش حد يركب العربيه كده وقاعدين ساكتين مش لاقيين كلام. كان بيبقى في برنامج بالذات في السفر، وكان الله يرحمه ابي يقول لي انت مسؤوله برنامج الطريق. فكان يدينا دايما قيمه ان العائله دي ليها حق، وهو كان رغم ان هو مشغول جدا وكان طبيب وكان عنده امور كتيره في حياته شغلاه، لكن كان مدي جدا وقت للعيله. فكان بيها مثلا اجتماعات بعد الفجر، الاسره كانت بتلتقي لو في مناسبات، او لو في اخواتي اخذوا اعفاء من الجيش عملنا احتفاليه صغيره لاخواتي، عملنا جلسه العائله دي. برنامج الطريق ده مثلا العائله دي بعد صلاه الفجر. بعد صلاه الفجر. عايزه اقول لك لو كان في مشاكل، احنا اخوات مثلا متخانقين ولا مش عارف ايه، كانت جلسه العيله دي بنقوم منها كده خفاف. كنا بنقرا فيها قران، وكنا نناقش لو في اي مشكله في البيت موجوده كنا بنناقشها. بقول لك برنامج الطريق مره خدناه ايه؟ خدناه في تقييم شخصيه كل بنت مننا. يقول انت ايجابياتك كذا وسلبياتك كذا، والطريق خلص على حظي. كنت انا الطريق خلص عليا وكنت في اعدادي بقى، فقلت بس يعني عارفه مرحله اعدادي دي بتبقى مرحله مش حلوه في حياتي. قلت ده خلاص ده زعلان مني ورامي طول. انت ايجابيتك ايه؟ جواب بقى اين ايجابياتي وسلبياتي؟ يعني حتى هو جابني بعدها وقال لي انا يعني احب ان انت تكلميني مباشره ما تقعديش تكتبي لي جوابات، وقال لي بقى ساعتها ايجابياتي وسلبياتي. فبناء الشخصيه ده كان جزء بناء اللي هي بقى مسؤوليتك تجاه بيتك وتجاه والطبيخ. وانا عايز اقول لك يعني انا بشهد بيوت كتيره جدا بتنهار بسبب فكره ترتيب البيت والطبخ واهتماماتها مش في الجزئيه دي. طيب انت عايزه تسالي دكتور احمد في ايه؟ احمد على حاجه، احنا اتربينا كده زي ما خليده بتقول فعلا، بس يعني في اختلافات طبعا في الموضوع، بس ربنا فعلا ان في رعايه من البيت. انا بدخل المطبخ، انا بعمل مع ماما، انا مش عارفه ايه. ليه احنا دلوقتي ليه الاجيال اللي طالعه مش متربيه كده؟ ده تقصير فين؟ ولادنا يعني ولادنا بقى او هو ولادنا. المفروض الاول التربيه من الاب والام تعلم الابن انه يتحمل مسؤوليته اول حاجه. فاول خطا بيعملوا الاباء والامهات ان هم بيشتغلوا، يعني بحب اقولها كده عشان اصدمهم، بيشتغلوا ربنا. تعالى استنى اعمل، روح اوديك يمين شمال، بدل ما اسيبه هو اللي يفكر ويقرر ويغلط ويتعلم غلطه. لا، انا ببقى كل دوري امنعه عن الغلط، اعمل له كذا، روح كذا، فبيتحول الى تابع. بيفضل طول حياته ادخل مدرسه، هو نفسه مش عارف رايح المدرسه ليه. تعالى النهارده البس يلا رايح المدرسه، انت بقيت في حضانه، انت بقيت في ثانوي، بقيت الامتحانات هي اللي بتقوده، خلصت الجامعه يلا بقى انت بقيت مسؤول. مسؤول ايه؟ فين المسؤوليه؟ يعني حتى الولاد لما اسالهم عايز تدخل جامعه ايه؟ ايوه مفيش. وساعات ابهات وامهات يقعدوا اولادهم هم اللي يعملوا النموذج بتاع الورق بتاع الجامعه فهو في الاخر خالص بيطلع بعد الجامعه انت يا جميل بقيت مسؤول، يلا بقى مسؤول من مين؟ فيبدا لا وممكن يغير بعد كده دراسته بعد ما يكون خلص. أيوة. مثلا انه يكون فاللي بيحصل بقى كمان انه يبدا في كليه ويغير ويبدا يدرس كليه ثانيه عشان هي دي اللي كان عايزها من الاول، وهو ما كانش عارف ان هي دي اللي كان عايزها. يبدا الزوج متعود ان هو حد اللي بيعمل له حاجه فمستني مراته هي اللي تعمل، والزوجه متعوده ان حد بيعمل لها حاجه فمستنيه زوجها هو اللي يعمل، والاثنين ما يعملوش حاجه. ايوه المشكله والدي الله يرحمه مسكنا مصروف البيت، يعني مسك. ايوه دي النقطه ان احنا مش عارفين نربي كده قبل ما اتجوز. ما شاء الله. علشان تبقى ما هو عشان كده مثلا لازم يكون كل اسره فاهمين ان احنا بنعمل دوله صغيره جوه الدوله. البيت الاب والام، وزاره الداخليه، وزاره الخارجيه، والوزارات كلها، كل حد ماسك مسؤولياته. لو فهمنا الدنيا كده لو كل اسره عملت كده الدوله كلها هتستقيم. والست بقى تبقى هي الحكومه. ايوه الزوجه هي الحكومه ايا كان بقى. وكل واحد بيقرر. عشان كده من المهم جدا ان كل حد في الاسره يكون له دور. يعني انا ابني مثلا رايح نادي صغير وبيروح تدريبات وكده، المفروض ان انا ابقى واقفه معاه طول وقت التمرين؟ لا طبعا غلط. مش لازم بقى واخده من البسين بقى ولا في سن معين، يعني في سن معين لازم يبقى الوجود، وبالتالي لما يكبر شويه يقدر يبقى. انا عايز بس اوصي الامهات حاجه مهمه قوي. البيبي من اول ما انشئ وهو نطفه داخل الرحم لغايه ما خرج انت ما عملتيش حاجه وبيطلع كويس. الحمد لله. لما الاب والام يتدخلوا بيبوظوا الدنيا. فاحنا دورنا ان احنا نكون من بعيد نهيئ سيبوا. يعني مثلا هدي مثال بسيط. لما يكون اخ واخت مثلا او اخ واخ الاثنين قاعدين مع بعض بيتخانقوا، اكبر غلطه بيعملها الاهالي التدخل عشان نص حد على حد. الصح سيبوهم يخبطوا في بعض، وكل واحد النهارده واحد بيتضرب، سيبيه يتضرب، بعد شويه هتلاقيه هو اللي بيدافع عن نفسه، يقوم الاثنين يتوازنوا بعد كده يتوافقوا مع بعض عادي. التدخل بيبوظ الدنيا. تمام. فعشان كده المفروض ان يكون مهمه المربي في الاسره ان انا اهيئ له الحاجات اللي تخليه
يتعلم ويتحمل مسؤوليه، واكون مراقب من بعيد. الحاجه اللي ممكن ضررها يوصل للموت او الحرق مثلا اتدخل، لكن ضرر انه يقع يتعور اسيبه، تمام، ويقع ويتخبط ويتعور، وبعدين اقوم جاي من بعيد بقى ايوه انت قوي قوم يلا، مش لما يقع يتعور او يتخبط اجري جري يا حبيبي. أيوة لا ده انا صرخ دي من اكبر الاخطاء اللي بيعملوها الاولاد. اقعد اصرخ. تمام، يعني انا هدي مثال. مثلا يمكن كان مره باسل ابني كان اخذ فيروس H1N1 من اصحابه من في الكي جي، وبعدين وراح جايبه لنا كلنا بقى، تمام. فكان المفروض انه بيعدي ياخد، كان في حد بيجي يديله حقن، فمعظم الاهالي بيعملوا غلطه مع الحقن، ان اولا من الاول بيهددوا بيها هخلي الدكتور يديك حقنه، فبيرعبوا منها، ادي اول غلطه. بعد كده ان هو لما يجي ده يا حبيبي ده جميل ده عادي ده مفيده، من الصح جدا ان انا ادي للطفل معلومات حقيقيه. يعني حتى انا فاكر يوميها باسل، بص يا باسل، هي اول ما الدكتور هيديك الحقنه هتبقى بتوجع قوي، هتوجع وهتقول اي، وبعد كده هتبقى هي. يعني فانا بديله المعلومات صح، لازم اعرفه انها هتوجع وهتبقى اي بتوجع، وبعدين هتبقى هي. فبعدين ايه يوميها كان بياخد الحقنه، هي بابا اقول اي، قلت له اي اي، بعد ما خلص قلت له هي، وقعد يضحك اي هي، خلاص عادي. بعد شويه حتى والدكتور خارج قال له باي باي يا عمو. تاني مره الراجل جاي، فبعدين ايه قام باسل جاي على الباب، ايه ده عمو اي هي تعالى. فالراجل ده انا بدي لك حقنه، ايه الواد اللي بيرحب بيا ده؟ يا حبيبي ما شاء الله. فخلاص لما اديله معلومه ان هي هتبقى بتوجع، وحقك انك تبقى عارف ان انت بتوجع، انا بحترمك وبعرفك انها بتوجع وانت هتتحملها وهتبقى هي في الاخر، فبأقلمه على كده وبربيه ان هو بيتحمل مسؤوليه من صغره، وبيعرف ازاي يتعامل مع الحاجات، ما يبقاش رافض الالم او رافض الوجع ويبقى مش عايزه فيتألم اكتر او يزعل اكتر. طيب لميا قولي لي، انت عندك بنتك كنزي، بتربيها ازاي؟ هو كنزي من وهي صغيره يعني هيك حسيت ان احنا اخوات، فبربيها في عندها مساحه طبعا حريه. مثلا وهي صغيره، مثلا اللي هو سن 2 3 ده، في اختيار اللبس، الحاجات اللي دايما تبقى فيها هي ممكن تختار، اطلع لها مثلا 3 4 حاجات وهي اللي تختار الحاجه دي. انت بتأهليها عشان لما تتجوز دي حركه رائعه تعتمد على نفسها. من المهم ان انا اعلم الابن ان هو اللي يختار شخصيته، بس انا عشان ما يختارش اي حاجه انا من بعيد اطلع له 3 حاجات انا موافق عليهم واديهم له، وهو يختار من ال3 اللي انا موافق عليهم. مش يسيب الدولاب. ايوه بس بقى هم ساعات بيعملوا مثلا تصرفات، يعني مثلا مره حمزه قاعد يعيط عشان عايز يجيب الشبشب. عارفه انا عملت كده مره، هقول لك عملت كده مره. حمزه انا حمزه ابني برضه كان مصمم ينزل بالبيجامه، فالمهم قلت له خلاص انزل. رحت مكلمه عمته وكان نازل عند عمته، فقلت لها بصي اول ما يدخل حمزه ما تديلوش اي امبريشن عن لبسه غير انه ايه ده انت نازل بالبيجامه، ان هو يحس انت نزلت وعملت اللي انت عايزه، بس في نفس الوقت انه ده مش حاجه علاقه استحسان الناس، انه ما ينفعش ينزل حد بالبيجامه. فلما يجي المره الجايه ان هو نازل فعلا خارج، لا انا مش هينفع علشان دي يحس يعني مش الحاجه اللي انا المفروض اخرج بيها. دكتور احمد يقول لك برافو. رائع ما شاء الله عليكي فعلا. من المهم ان انا على فكره الطفل احنا بنسميه عبقري صغير، الام والاب تعاملهم معاه بيحول عبقريته الى غباء. ان انا بعلمه ان هو بيسمع كلام بس. على فكره كمان بعض الاهالي لما الابن يبدا يناقش ويقول ليه بيزعقوا له وبيقولوا له عيب يا قليل الادب، انت ازاي بتناقش، انا ربنا اسمع كلامي بس. دي مصيبه طبعا. عشان كده بجيب كلمه ربنا، انت بتتعامل مع ابنك كانك ربنا، ودي مصيبه طبعا. لا انا لازم اعلم ابني ان هو لما حاجه مش عاجباه مش فاهمها ابدا اشرح له عشان اقنعه. ده دوري كاب وام، مش اقول له انا كبير وفاهم احسن منك اسمع الكلام. لا انا بكتشف، انا اسفه لا مش لا وانا بكلم يحيى دايما بزعل من الناس يعني بقول كلمه اسمع كلام ماما، بس انا حتى هذه اللحظه لم اخلق يعني جمله بديله يعني تبقى احقق فيها. انا مقتنعه جدا بوجهه نظر حضرتك انه ما نتدخلش الا في مساحه الخطر او ايذاء الاخرين. 5 سنين. طيب الطفل فانا مش شايفه انه المفروض يسمع كلام ماما. لا بتقال ايه؟ لا غلط، ما ينفعش، هو مش المفروض يسمع كلامك على فكره، هي دي مفهوم غلط. لا ولا المفروض ينفذ ولا المفروض ينفذ ولا المفروض يسمع. في حته مهمه قوي، هو الطفل ربنا فطره على الفطره السليمه، تمام؟ لو سبتيه من غير تدخل هيطلع طبيعي. النقطه الخطيره ايه بقى؟ ان انا المفروض ان انا اربي في ابني ان انا بقول لك رايي، ورأيي انت ليك الحريه تسمعه او لا، ولو ما سمعتوش انت تتحمل مسؤوليته. ده انا بعمله ساعات مع ايوه. فانا وهو صغير الخروج لما تبقى مثلا عايز تلبس حاجه خفيفه،
كنزي مش هينفع تلبسي حاجه خفيفه، الدنيا برد، فمصممه تلبس الحاجه دي. اقول لها خلاص اوكي، انت لو عيتي هتقعدي في البيت وما فيش ولا مدرسه ولا نادي والحاجات دي كلها، فهتتحملي نتيجه اختيارك ده جدا كده. في اوقات خليني اقول لك حاجه مهمه بقى. لا خليني اقول لك حاجه مهمه. التفسير يعني خالص. لا ده غلط. لا كده غلط. اللحظه دي اسمها كلام. ممكن بعد كده، ما انا اقول لك بس حاجه اللي انا اقصده ايه. لما انا ان انا بقول لك رايي لان ماما خايفه عليك وانت اللي هتقرر، يقوم بعد كده يا سلام لو وقع في غلط، حلو قوي، يبقى جات لي هديه من ربنا، فرصه. اقول له بص يا حبيبي انا قلت لك وانت اللي غلطت، مش انت اللي خدت القرار، عاوزني اتدخل ليه بقى؟ يلا ظبط نفسك بقى. طب من سن كام بقى الكلام ده؟ من بدري. ليه بقى بقول من بدري؟ لان كل اخطاء الطفل من بدري متداركه. لو انا ما عملتش معاه كده هيجرب لما يكبر فاخطاء ومصايب، لازم هيجرب، فهيبقى عايز يتحمل المسؤوليه. عشان كده لما يوصل لمرحله المراهقه في صفه سلبيه في المراهق، هي بنشوفها سلبيه بس هي ايجابيه، ان هو بيحب يعتمد على نفسه ويكسر اراء اخرين، بيحب يحس بان انا بقيت كبير. فانا لو مش من بدري من بدري بعلمه يتحمل مسؤوليته، هياخد قرارات وهو مراهق ممكن تكون نتائجها او عواقبها خيمه جدا وتداركها بياخد سنين. طيب يبقى انا من بدري في مرحله المراهقه بقى يا دكتور عايزه اسالكم واعرف راي الدكتور المفروض نتصرف ازاي، انه برضو ممكن مش بقى الجواز لكن مرحله الحب، يجي مثلا ابنك او بنتك يقولوا لك انا بحب واحده معايا في الفصل في النادي في اي حاجه وانا هصاحبها، هتعملي ايه؟ انت تخيلي نفسك انت مثلا لا انا بالنسبه لي يعني هي ما حصلتليش، بس لو حصلت يعني هقول له مفيش حاجه اسمها تصاحبها، بتحبها اوكي، السن يسمح يعني ولا ما يسمحش. لسه في المدرسه لا انت لسه صغير، انتوا ممكن تبقوا زمايل وبعد كده لما تكبروا ممكن تحبوا بعض. طب وافرضي مثلا قالت لك ما احنا بنحب بعض وهنفضل نحب بعض، الكلام بقى اللي هو السخيف ده لحد لما نخش الجامعه ونبقى نتخطب في الجامعه. والله انا بالنسبه لي يعني من شخصيتي ومن المجتمع اللي انا عايشه فيه، هقول لها من حقك انك انت تحبي، لان دي مشاعر ما اقدرش ان انا اجبتها اقول لها لا ما ينفعش حب، لا دي مشاعر اوكي تحبي، بس في بقى ليميتس انت تحبيه يبقى وانتم موجودين في المدرسه مثلا مع بعض مع صحابكم كلكم مع بعض، مفيش طبعا يعني، لكن مش صحوبيه بقى. لا مش صحوبيه، تليفون مثلا اللي هو التجمعات بتاعه الاصحاب العاديه. وبعدين انا يعني مش هكبت لها مشاعرها، ده اللي انا عايزه اقوله. متحضره يعني ما انا انا عايشه في الغردقه، انا عايزه اقول لك، وبنتي مدرسه اجانب كتير قوي، فمش هقدر ان انا انفصل عن العالم، انا هعلمها دينها كويس. دي يا دكتور ميت برضو النقطه كده، كلمة الصحوبية بالنسبة لنا احنا كمجتمع يعني شرقي مرفوض، نفهمها لهم ازاي؟ انا اولادي كبروا بس هو اول خطأ، ما هو خلي بالك ان التحضر ده اصلا من ديننا على فكرة يعني اللي هي بتعمله من صميم ديننا اصلا. بس الناس ساعات كتير الناس تفكر ان هو طالما انا عملت كده يبقى انا كده متحضر والدين هو التقفيل. هو المفروض ان انا يعني من الخطأ لما الاهالي تتعامل مع الاولاد وهم صغيرين ان كلمة كلمة حب عيب. يعني انا مرة جات لي حالة غريبة جدا، اتخطبت وبعدين عملت حريقه مع ابوها وامها وسابت، خرجت لانها شافت، كانت معديه من جنب باب الاوضه شافت بابا بيبوس ماما. بابا ايه الادب؟ بنتها تتخطب، شوفي متربيه على ايه وفاكرين هو ده الدين. تتفرجش على الافلام؟ ان هم لا كان قبلها كان ابوهم لما يلاقي حاجه زي كده يطفي التلفزيون، ده قله ادب قله ادب. متربيه من صغرها ان لو راجل بس ست يبقى قله ادب. وهم متجوزين. كنت مفاجئ ان واحده داخله سن خطوبه سابت البيت وراحت قعدت عند خالتها عشان بابا ايه الادب بيبوس ماما. فده غلط. لازم اكون مفهم الابن او البنت ان دي حاجه طبيعيه ربنا سبحانه وتعالى حاططها جوانا، ولكن الصح يعني من حقي احب، وربنا لانه بيحبنا فخلق لنا الحب ده هو امتع حاجه في الدنيا. بس لان ربنا بيحبني عاوزني استمتع بالحب ده اقصى استمتاع ممكن. فقال لي قبل ما تحب الاول اتاكد مين اللي هتحبه، ادي واحد عشان تبقى عارف اخلاقه، لانك انت بعد كده هتعيش معاه طول حياتك. فلازم تكون لا ده غلط. ما هو ده برضو كلام غلط. لازم يبقى مبني على برضو شويه عقل طبعا. لازم عقل. خلي بالك لا هقول لك بس هشرحها لك بتتم ازاي. الاول بس اعرفوا الموضوع نظريا، ان انا لازم الاول اكون مقرر مين اللي هحبه عشان او انا اخلاقه او سماته عامله ازاي. اتنين ان انا لما يطلع كويس اكون انا مؤهل ان انا اتجوز عشان ما ابقاش قاعد متعذب ان انا بعيد عنه. 3 ان احنا خلاص انا مؤهل. 3 ان احنا كل العيله موافقين وجاهزين ان احنا نعمل خطوات حاجه يعني رسميه. مش الخطا اللي الناس للاسف بتعمله ان هو بيقول الحب يطلع لوحده.
لا، الحب بينشأ بقرار عقلي. كل انواع المشاعر بتنشأ بقرار عقلي، ولكن اللي بيحصل بقى قرار عقلي معناه ايه؟ اوكي ولا لا؟ يعني ده يخليني اقول لك يا دكتور، يعني يبقى يعني اختم الحلقه بالسؤال ده، انه جواز الحب هو الدائم احسن ولا الصالونات؟ ما فيش حاجه اسمها ولا انت بقى من وجهه نظر كده بتنسف النظريه دي؟ هو المكان. ما هو برضه ما في حاجه اسمها جواز صالونات، يعني جواز جامعات، جواز مكاتب. ما هو المكان اللي تم التعارف يعني عريس كده جاي لا يعني ولا هو لا اللي انا اقصده لا ما فيش. بصي برضه كلمه عريس جاي دي انا يمكن ليها معايير كتير، ممكن نخليها حلقه كامله في الموضوع ده. لكن انا هنا بقول جزئيه مهمه قوي، ان انا ممكن النهارده قابلت دعاء خلاص، فاللي حصل ايه؟ شكلها كده لذيذ، احبها ولا لا؟ ممكن اقول لا. يبقى انا بدا عندي قفلت. لا مش قفلت، بدا عندي المشاعر تتكون، انا لسه في البدايه اقدر امسكها. طب فانا امسكها اوكي، انا ممكن احبها بس همسكها واتاكد من دعاء بالثلاث شروط دول. بالعقل بقى. هي اخلاقها تسمح ان انا، فانا في الاول انا اوكي المشاعر تطلع انا ماسكها، لو فضلت ماسكها لغايه ما عديت الثلاث شروط دول لو طلعت هيبقى في قمه الاستمتاع. هو احنا احلى وقت بنحب فيه الاكل امتى؟ في رمضان. ماسكين الشهوه بمزاجنا، فلما يجي المغرب بنستمتع بيها. بس انا عايزه لكن انا ما اسيبهاش كده. هو انا لا اعتقد ان في حاجه اسمها حب قبل الزواج. ما هو كنت لسه انا كنت لسه فعلا يثبت. خليني اولا انا احييكي في كده ما شاء الله عليكي. انا هنا بتكلم بصفه عامه، هو في حاجات كتير ناس بيسميها حب، في حاجه اسمها عشق بيسموها حب، في تعلق بيسموه حب، في اعجاب بيسموه حب، طب ما هي دي كلها تعود. في اشتياق، لا في اشتياق بيسميه حب. هي كلها طرق بتودي للحب. الحب علميا لا ينشأ الا بعد 6 شهور الى سنه من التعامل داخل الاسره. يعني الحب الحقيقي لا ينشأ الا من 6 شهور الى سنه داخل الاسره، وفق التعامل الصحيح او في الاطار اللي ربنا حاطه لنا. اللي بيوصل له بقى كل سنه بتعدي عليه بتضرب الحب في 2. صحيح. طيب انا بشكرك جدا يا دكتور في نهايه حلقتنا، وبشكرك يا لميا، وشكرا يا حنان، وشكرا يا خليل. بشكركم جدا وبشكركم مشاهدينا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هذا البرنامج برعاية امبارح فات وعداه لناس عايشين فيه، وناس عينيها على بكرة، مين عارف هيجيب ايه. كل يوم بيمر علينا بيقوينا بحلو وبمر بكل ما فيه بيخلينا عيش الدنيا احلى اكيد، نستمتع بيومنا ونرضي ربنا، نعمل اللي علينا فيجيلنا رزقنا. حب يومك وتمتع بالنهارده، لا تلاقي بكره ضاع وكمان